السلام عليكم. من هو الملاك الأقرب ما بين الملائكة عند الله تعالى؟ وما هي صفاته ودوره مع الأنبياء؟ الملاك الأشهر في عالم الملائكة جبريل عليه السلام. قد ميز الله تعالى سيدنا جبريل عليه السلام عن سائر الملائكة الكرام، وأعطاه من القدرات لم يعطي أحدا غيره، فهو قائدهم وأعظمهم شأنا ومكانة. لديه قوة عظيمة ليتمكن من أداة مهامه، حامل شعائر الله تعالى، موكل لتدمير وإهلاك الأمم الكافرة الظالمة. هو أقوى الملائكة وأحسنهم خلقا، بل أحسنهم جمالا. شديد القوى ظاهرا وباطنا، قويا على تنفيذ ما أمر الله به عز وجل. لديه منزلة رفيعة فوق منازل الملائكة جميعا، قريبا من الله سبحانه وتعالى وقريبا من عرش الرحمن، يحب الله ويفضله. ولديه من الملائكة المقربين جنودا مطاعا فيه أمرهم، فهو أعظمهم قوة وشدة. ومن قوة شدته أنه قلب ديار قوم لوط، وكانوا 400 ألف شخص وما معهم من الطيور والحيوان، حتى بلغ بهم إلى عنان السماء، وسمعت الملائكة نباح كلابهم وصياح ديكتهم، ثم قلبها وجعل عليها سافلها. الله سبحانه وتعالى قال عن جبريل عليه السلام: علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. هو مطاع وأمين، هو الروح القدس لأنه خلق من الطهارة، هو الملاك الذي نزل بالرسالات الوحي على الرسل، هو الذي أزر موسى وشجعه يوم الزينة، هو الذي بشر سحرة فرعون بقول لهم: موعدكم العصر في الجنة، بعد أن صلبهم فرعون في جذوع النخل. كان مع بني إسرائيل وهم يعبرون البحر المنشق، هو الذي نطق بالجبل فوق بني إسرائيل، هو الذي بشر مريم بولادة المسيح. هو الملاك الأعظم ما بين الملائكة، سيدنا جبريل عليه السلام. هل سيدنا جبريل بينزل على الأرض؟ وهل الرسول كان بيشوفه؟ أسئلتك دايما في محلها. بينزل سيدنا جبريل على الأرض مرة واحدة في السنة، وهي في ليلة القدر. أما عن الرسول شافه، فعن ابن عباس رضي الله عنه عندما سئل النبي صلى الله عليه وسلم: يا محمد، كيف يأتيك الذي يأتيك؟ يعني جبريل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأتيني من السماء جناح لؤلؤ باطن قدميه أخضر. لم يكن جبريل عليه السلام يأتي للنبي وأصحابه على هيئته الحقيقية، فكان يأتيهم على هيئة الصحابي الجليل دحية الكلبي رضي الله عنه، أو يأتيه بصوت المسموع فقط. فهو أكثر الملائكة الكرام قدرا على حفظ الدين الإسلامي وشرائعه، وحفظ رسولنا صلى الله عليه وسلم بقدرة الله وبإذنه، بإبعاد الشيطان عنه، وبإرسال الوحي إلى الرسل ومن بعدهم إلى جميع الأمم. جبريل عليه السلام صاحب جسما قويا وقدرات عظيمة على الذهاب. الكفار وبني إسرائيل يكرهون جبريل عليه السلام، مدعين أنه بينزل بالهلاك والعذاب. عندما ذهب الرسول إلى اليهود ليدعيهم إلى الدين الإسلامي، فقالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: كل نبي ينزل لديه ملك من الملائكة من عند ربه بالرسل والوحي، فمن صاحبك حتى نتابعك؟ فرد عليهم النبي صلى الله عليه وسلم وقال: جبريل عليه السلام. فقالوا: ذلك الذي ينزل بالحرب والقتال، ذلك عدونا. لو قلت ميكائيل الذي ينزل بالرزق والرحمة فكنا نتابعك. فنزل الله تعالى الآية في القرآن بأن جبريل نزل على النبي صلى الله عليه وسلم بالقرآن، وخاصة في القلب لأنه موضع العقل والمعارف. ما هي صفاته؟ وهل النبي رآه على هيئته الحقيقية؟ لم يرى النبي جبريل عليه السلام على هيئته الحقيقية إلا مرتين. المرة الأولى عندما نزل إليه في غار حراء، وحين رؤيته له هلع رسول الله صلى الله عليه وسلم وركض لخديجة رضي الله عنها وقال لها: دسروني دسروني، من رهبة ما رأى. وفي المرة الثانية حين عرج بها إلى السماء، حين رأى عجائب خلق الله تعالى في خلق السماء. فحين سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل، فقد وصفه بأن لديه 600 جناح، ريشة يتناثر منه التهاويل، الدرع واللؤلؤ والياقوت، وبجناح واحد منهم بهيئته تسد أفق السماء.
ولديه وجه حسن وبهاء وسناء، وأنه أفضل الملائكة الكرام، بل هو أعظم المخلوقات على وجه الأرض. قبل ما تقفل ما تنساش تقوم بالضغط على زر الاشتراك، واشتراكك هينورني ويشرفني. مع السلامة.